مع حماة المعلم صبحي كابر، هتقول لنا تفاصيل كتير وحاجات كتير عن عن المعلم وعن اللي بيحصل معاه. اتفضلي عرفينا ايه اللي حصل مع اللي حصل صبحي. ان هو حقيقي في واحد جه نصب عليه. خدت بال حضرتك؟ يعني هو ما هو مش هيضطر انه يقول حاجه. لما اصغر مش محتاج من حد حاجه ولا عايز حاجه من حد. هو مستور الحمد لله. بس كل الموضوع ان اتصب عليه، اما اضطر يبيع المطعم بتاعه ليه؟ فباعه. خدت بال حضرتك؟ وبعدين ام محمد اللي هم مشهرين بيها وعمالين يقولوا ست مش عارفه ايه وست ايه وست ايه. والعمال، انا هقول العمال غلابه عايزين ياكلوا عيش. لازم اهو عاش الملك مات الملك على راي المعلم. خدت بال حضرتك؟ وشغالين. هي في جوده كانت داخله مش بتاعه المعلم صبحي. يعني بالعربي انا مش عايزه اتكلم عشان دي برضو كانت ناس كويسه وكنا معاهم عيش وملح. حاجه مش كويسه. فحذرتهم كتير. فطبعا لما اتكلمت فيها قلبوا الدنيا عليها زي ما انتوا شفتوا كده حضرتك. والدنيا اتقلبت عليها. انا عايزه افهم حاجه، هي ام محمد يعني هي مغصوبه عليكم عشان انا سنه في طلع مذيع برضه معاهم محترم زي ابني يقولوا ده انتوا ناس محترمه. ناس محترمه. طب الناس المحترمه دي والله لا معلش دي ما تلزمناش. مهينانا تعبانه عاملانا. خلاص يا معلم صبحي احنا مش عايزينها. كان يبقى بالادب يا حبيبي وبالذوق. لكن هي قاعده متحملاهم ومشغلاهم ومشغله كله وفي الاخر بقت وحشه. سؤالي يا حاجة، كان المعلم كان نعم. مأجبرهم عليها ان هي تقف في المكان لا عشان هو طبعا من ما الناس؟ فيش اجبار يا حبيبي ولا حاجه. هي كل الموضوع ان هي الله اكبر عليها ناصحه. بتعرف تشغل ده وده بيعمل لها حساب وده بيعمل لها حساب بالذوق وبالادب. فهو قال لهم دي لو مشيت المكان ده هيقع. ان هي مشغله كل حاجه وهي عارفه الدنيا هنا ماشيه ازاي وجايه ازاي. الحريم بتسمع كلامها وكلهم هنا في المكان اخواتها. خدت بال حضرتك؟ هي مش كبيره ام محمد. خدت بالك؟ فطبعا قال لهم اللي يريحكم. فانا جيت في مره بكلمها بقول لها انت نحر قلبك لا سيبيها يا حاجه دي اختنا هم نفسهم. انا معايا الحاج ممدوح اخوهم راجل محترم. راجل كله ذوق وهاني غلبان جدا. انا ما اعرفش ليه قلبوا كده ما بصوش للعشره. 25 سنه طالعين يقولوا عليه ده كذاب وبتاع حوارات ومفيش حاجه ما حدش نصب عليه. ليه؟ عيب عيب عيب. المعلم كان الناس بتتكلم اللي هو حاططها عين ليه في المكان عشان يعرف كل صغيره وكبيره اللي بتحصل في المكان. بمجرد طبعا زي ما هو قال انا بعت المكان. ايوه. كان هي يعني محطوط. هو كان بيدخل لحمته. تمام. وبيدخل حاجته. الجوده اللي كانت بتخش المكان الجوده دي اتغيرت. خدت بال حضرتك؟ هم ابتدوا بقى يغيروها. هم كانت ماشيه لغايه قريب. لما غيروا بقى هي اتغيرت قبل كده وهو برضو كلمهم فرجعت تاني. خدت بالك؟ فهو طبعا غيروها بقى خلاص ركبت دماغهم بقى. خلاص نعمل ايه؟ الست دي اللي بتكلمنا وبتقول لنا لا ما ينفعش والزبائن بقت تشتكي من الاكل وما ينفعش مش جوده المعلم. ومعلش انا مش عايزه افسر اكتر من كده. هي قالت الحاجات دي مش جوده المعلم ما ينفعش تخش المكان. عشان كده بداوا يمشوها. بدأوا يقلبوا الدنيا كده عليها زي ما حضرتك شفت. عشان المعلم طبعا كان بياخدوا الحاجات من الاكل طبعا من المعلم. المعلم. الجزاره كلها واللحمه. لا انطر بقى المعلم. اولا المعلم مش محتاج منهم بس هو كان عايز حاجته الشهر ده اسمه يا جماعه. ده اسم صبحي كابر. انت شغال باللوجو بتاعه. ايوه الاسم بتاعه صبحي كابر. الاسم بتاعه. خدت بقى بس الصفحه بتاعته والخط الساخن باسمه وحاجته. خلاص انا هسحب نفسي. ما انتوا تودوني في ده تدخلوا حاجات مش كويسه. مين اللي هيسأل؟ المعلم لما كان بيبيع المحل اكيد انت قريبه منه جامد. أيوة. كان بيجي يحكي لك تفاصيل. انا كنت معاه فوق ولما هم جم. تمام. وقال لي يا حاجه هم هيبقوا شركائي وهيبقوا معايا وكده قلت. فانا قلت له يا ابني ربنا يصلح لك الصالح. والله لو كويسين ليك ده كلامي. انا واحده على مش متعلمه. انا واحده على عايشه على الفطره. بس انا معايا جوز بنتي الطيبه كلها والحنيه كلها واتنصب. انا اللي مزعلني ان هو الكلام اللي بيقولوه عليه والغلط اللي بيغلطوه فيه. انتوا بصيتوا ل 25 سنه. طب ما انتوا اقعدوا مع بعض. وبقى لو شوهتوا بيها وطلعتوها وحشه كل ده عشان قالت لا الحاجه دي ما تخشش. كل ده عشان قالت الجوده دي مش كويسه ما تخشش. خش جوده ثانيه. يا اما انا سكت قلت لهم كذا مره انا سكت. انا بعد كده اعرف بقى المعلم. راحوا حاطين على دماغها بقى. عشان هي قالت انا هعرف المعلم. خدت وعمل ايه ده وهنطلعها كذا يعني هقول ايه يا حبيبي بس عيب. عيب. انا مش عايزه اذل فيهم هم عمالين. انتوا ناس محترمه وناس حلوه يا حاج ممدوح والحاج هشام وهاني. ليه كده يا بابا كده؟ ليه هتعملوا كده؟ هي طلعت معانا في اللقاء امبارح كانت منهاره من عياط عشان كانوا هم عشره اكل وشرب مع بعض. هي بقى لها قد ايه في المكان شغاله في المكان؟ لا من زمان مع المعلم من زمان.
مش من سنه ولا من اتنين، ده من ساعه المحل القديم وهو جابها هنا. هما بيحاولوا يمشوا مثلا اي حد اه. طرف من وبعدين ناس المعلم. كتير ما قعدت يا حبيبي. هو المعلم لما صعب عليه وقال لك دي مش رجالتي، ايوه اللي موجودين دول مش رجالته، رجالته مشيت وكانوا بيمشوا. واجيب لك دلوقتي اثبات ان في بيقعدوا كل الوقت 4 ايام، انت شغال في الاسبوع 7 ايام، تمام. قعدك 4 ايام تيجي تاخد 3 ايام. طب انا اشوف لي شغل بره، انا فاتح بيت وعندي عيال. دلوقتي الكل بقى حلو، ايوه يا ريس وعشتوا كده. ما احنا بنقول دول غلابه بيدوروا على اكل عيشهم. وفي مديرين مش عايزينها لان شديده، هي شديده بالحق، شديده بالعدل. لما تلاقيك انت سايب شغلك وقاعد تشرب القهوه حاطط السيجاره وسايب الصاله ومش سايب الزبائن، تقول لك قوم شوف شغلك. هي دي تاني الشديه بتاعتها، مش شديده قليله الادب زي ما هم مطلعينها. مش شديده يا ابني لا مؤاخذه. انا هقول ايه؟ بص هقول لك ربنا موجود، بس ربنا موجود. وبعدين انا يعني لو الحاج هشام يا ريت تشوف الفيديو بتاعه، اقول له عيب بص للقشره، ما تغلطش في المعلم صبحي. المعلم صبحي دخلكم المكان على اساس انتوا اخواته وهتحافظوا على المكان، تقوموا تطلعوه ده راجل مش عارف ايه وما تنصبش عليه. هو عايز منكم ايه؟ المعلم باع المحل ليه؟ ما بقول لحضرتك باع المحل عشان في واحد ده خد منه فلوس جامده اللي اتقال عليها. ارقام دي 200 مليون و75 مليون والكل كان بيتكلم، هي دي الارقام اللي كانت والله يا حبيبي صلي على النبي، انت السلام. ممكن تقول لحماتك كل اسرارك؟ تمام. لا مش كلها طبعا. ايوه بس انا ايوه شفت الناس دي. بس انت كنت قريبه انا لو منه. جاب لي الناس دي هعرفهم ان انا كنت موجوده والناس دي كانت داخلاله. كانوا يجوا 3 جايين له بدري، بيقولوا كذا مره بدري. يعني هم كانوا بيجوا له على طول عشان يبيع المحل. لا مش دول. اه اللي الناس نصب عليه، اللي نصب عليه. اللي نصب عليه ده. اه خدتي بال حضرتك؟ اللي نصب عليه ده. فالمعلم مش غدار، فما عندوش خوانه هيعمل. اشرب. بس انا بزعل والله السكر بيعلى عليا. اما ليه انا ده انا كنت بقعد معاهم. طب انا كنت بخرج والله العظيم يا ابني كنت بقف لهم. انا كانت العيال بتشوفني بتشتغل، انت يا حاجه قعدتك بتعمل، اقول لهم ماشي، بس كنت اقعد شويه واخش. انت بتطلعي تقعدي في المكان على طول؟ كنت بطلع اقعد في المكان بس من ساعه جوز بنتي ما جاب دعته قال شركائي في الاول. تمام. فانا قعدت. طب حضرتك عارفه من شهر واحد اللي هو باعه مش شركائه؟ نعم. حضرتك عارفه اللي هو باع المكان مش شركائه، ولا عرفت مؤخرا اللي هو ده كان شركائه؟ لا انا عرفت ان هم دولت ان هو باع لهم المكان. عرفت اللي هو باع لهم مكان؟ باع لهم المكان. تمام. اه بعد ما باع لهم مكان دخلت المكان تاني؟ لا انا كنت بخش بس ايوه عادي اخش عشان اختي. اه وفي زباين كتير كانوا عارفيني بيتصلوا عليا احنا عايزينك يا حاجه. كنت بخش ايوه اقعد، وكنت بخش اشرب فنجان قهوه واخرج. ان هم ناس كويسه وناس كانت كويسه، ناس كانت حلوه. ايه اللي قلبهم كده احنا مش عارفين. ليه تغلطوا في صبحي؟ انا يعني المعلم صبحي انا مش عارفه. ليه كداب؟ لا مش كداب. عيب ان انتوا تقولوا عليه كداب، هو مش محتاج حاجه الحمد لله. هو مستور الحمد لله. ما هو كنت بسأله بقول له انت ينفع بعد الامبراطوريه اللي انت عايش فيها دي كلها تنزل ترجع تقف على عربيه كبده تاني او عربيه لحمه تاني تقف فيها؟ مش عيب ولا حرام حتى لو حب يقف، يعني هو عيب؟ هو ابتدى من ان هو شقي ومتربي يتيم، خدت بالك؟ وتعب في حياته وعمل ده كله بكفاح. وهو لما انا حتى يا سيدي اصعب عليها واعيط مش شقيه. شايك صح؟ ليه تقول ليه جوه عيب؟ لا الجمل بيعيط، الاسد بيصعب عليه وبيعيط. صعب عليه نفسه شقال بعد الامبراطوريه اللي كان عايش فيها كابر وصبحي كابر. عشان اللي اتنصب عليه فيه. ايوه بره مصر وجوه مصر وفي السعوديه وفي انجلترا. خد منهم والمطعم جه وراح مولع. المطعم ولع حبيبي، الصرف جامد قوي. هيعمل ايه ولا ايه؟ هو المطعم ده ولع قبل كده؟ ايوه ولع لما كان معاه مرتين. ولع مرتين وصرف عليه. صرف ايوه. هو بيتكلم اللي هو عنده 1600 عامل. ايوه كان عنده. وهو تروح دور دلوقتي هتلاقي الشويه اللي طالعين يهيصوا، وبالتالي بعد ما هيهيصوا هياكلوا على عينيهم. يعني ال 1600 عامل ما بقاش موجودين انهم لا قله يعني؟ لا في موجودين مش عارفه. هو انا على اصل انا يا ابني ما اعرفش. في 800 نفر موجودين. من 1600. 1600 ايه؟ هم كانوا 1200 بالدرفليه بكله. كان بيقف جنبهم ويساعدهم. طب اقول لحضرتك على حاجه، ما هو باع المكان وكان بيراضي رجالته ديت. كان يعني ما يدوهمش حاجه في العيد، هو يبعت لهم يقول لك يلا يا رجالتنا بقى. يعني كان بيراضي بيراضي الرجاله بتاعته بعد ما هو ساب المكان. والله هتحاسب عليه. انا رحت بيت ربنا كذا مره، هو وداني الله يستره ويخليه لي عيال وصبحي. وداك ايه حضرتك؟ قول لي. وداني العمر. وداك العمر. وداني بيت ربنا كتير. هو انا لوحدي
ما هاتوا يا جماعه الفيديوهات بتاعته، هاتوا الحاجات بتاعته. هو الفترة الأخيرة كمان بعد ما صورنا معاه كان صعبان عليه نفسه، اللي هو أنا كل حاجة بعتها. راحت منه. طبعا ده اسمه تاريخ ايوه 20 سنة. أيوة. اكتر من 20 سنه أكتر من حبيبي. 20 سنة. تعبان وشقي. سيب من عليه أنا كل من ده. العربيه لغايه تعب المعلم جامد. هو ما يصعبش عليه شقاه. وبعدين انا اتجهت لكم انتوا عشان انتوا اصحابي وحبايبي من 25 سنه. اتجه ليكم. خد منكم ايوه فلوس، ما هو اتداين، هيعمل ايه؟ راح لاصحابه عشان يقفوا جنبه، ايوه اللي هم دول. اللي هم دول. اه طبعا بعد اللي حصل الفترة زي ما انت سمعت حضرتك. خد منهم. انا هو هيقول ايه؟ هو كان يعني يقعد كده في حاله ويحط في نفسه ويسكت. انا كنت اساله كتير مالك يا حبيبي؟ مفيش يا ام ابراهيم، مفيش. كانش بيرضى يتكلم ما من بيرضاش كتر ما هو يتكلم. صعبان عليه نفسه. ايوه وكان بيراضي كمان، يعني يبقى ما بص الدنيا عامله وكان بيراضي. يقول لك ده رزق قال لقمه كلها انا والجميع عادي، ربنا بيبعت لي الرزق. ما قطعهاش عشان ربنا ما يقطعهاش عليا. طبعا كل اللي حصل ده اثر في بيته طبعا. أثر اثر في بيته إيه؟ لا اثر في بيته اللي طبعا مراته مثلا او حضرتك او القرايب كله زعلان عليه. الناس في البيت ده مصر عنده. كلها زعلانه عليه. انت ما تتخيلش كميه الناس من السعوديه والكويت لما كنت انا قاعده فوق ويعرفوني كله بيبعت لي. في الكويت في ناس بتستليكي. كله والله هوري لك الفيديوهات. تمام. كله زعلان على المعلم. في ناس بتتواصل معاكم اللي هم زعلانين على اللي حصل كله معاه. كله زعلان. مصر ناس كتير قوي. طب ما حضرتك خش المطعم دلوقتي يقول لك خدت ايوه حاجتي اخدها، انتوا بعتونا بيعكم. يعني اللي باعني ابيعه من الاخر. الله، امال يعني حاجتي وانت تاخدوها ليه؟ انتوا دخلتوا حاجه انا يتحبس هو يعني؟ ما تخليني ثابته، ما اقول الجوده اللي داخله هي ايه يعني؟ عيب. قول اللي انت عايزه تقوليه. الله. قول اللي انت عايزه تقوليه. جوده مش كويسه. طبعا فيها بقى اللي يعني بيع. انت بتقول ده هبيعه، تبيعه في ايه انت؟ انت بتاع ايه؟ انت تعرف تبيعه؟ لا انت ولا غيرك ولا انتوا اخوات 5 عليه عمالين تخبطوا في الكلام، وهو هو محترم طلع غلط في حد؟ لا تمام. وبص للعشره، بصوا انتوا كمان للعشره. طبعا انت الايام اللي فاتت شفت صبحي، اكيد شفتيه. طبعا، وانا اقدر اسيبه؟ كان عامل ازاي او صحته كانت عامله ازاي؟ لا عرف الناس اللي هو صحته عامله ازاي. لا نفسيته تعبانه وصعبان عليه وما صعبه. هو تعبان. تعبان تعبان شويه. حتى اللي هو مش قادر يتكلم مع حد او نفسي ما بياكلش وبيشرب. انا لا سمعت ان هو ما بياكلش وبيشرب ومش عاوز مش عاوز يتكلم مع حد. ده حصل صحيح؟ صعبان عليه. صعبان عليه الصوت كلها. صعبان عليه وهو تعبان شويه. تحب توصلي له ايه بقى صبحي كابر؟ اوصله ان ربنا معاه وربنا هيعليه وهينصره، وهو ربنا يخليه لينا احنا. هو ظهرنا حبيبي، هو ابني الكبير. انا ماليش حد بعد ربنا الا هو ربنا بعتهولي. وانا عايزه اقول له انت احسن الناس كلها، وانت ربنا هينصرك ان انت طول عمرك انت وقفت مع ناس كتير وساعدت ناس كتير. فاوعى تفتكر الوقعه دي هتوقعك، لا ان شاء الله هتتنصر. وان شاء الله اللي بعت لك اول مره هيبعت لك كل مره، اللي هو ربنا فوق الناس كلها. هو ربنا اللي هيرزقك، هو اللي رزقك في الاول، وهو اللي هيقف جنبك وهيرفعك تاني يا صبحي. وربنا يديك ويرضيك بحق سيدنا محمد. حابه تقولي حاجه تانية؟ حابه اقول له ان هو حبيبي وربنا هينصرك يا صبحي. كله يقف جنبه؟ لا كل الناس واقفه معاه. انت ما بتتخيلش كميه الفيديوهات اللي جايه لي والناس اللي جايه لي من السعوديه عم بيطمنوا على المعلم، من الصعيد ومن كل حته. يعني من كل حته من حق مصر وكل حته من بره مصر جوه مصر وبره مصر. كله بيحبه. سيبك من اللي هم الناس اللي في المكان دولت خلاص. ما هي الوقعه بتعرف الحلو من الوحش. الوقعه بتعرف الحلو من الوحش. يعني ممكن ما يتعاملش معاهم تاني الفتره اللي جايه خلاص. نعم. ممكن ما يتعاملش معاهم الفتره اللي جايه. والله يا ابني انا ما اقدرش احكم عليه ان هو ده يعني بسم الله ما شاء الله عليه قوي، وهو على تعليمه على قده، بس هو دماغه حلوه وكبير ومحدش يمشي عليه كلمه. ده راجل معلم. هو لو هيرجع لهم ويبقى حلو معاهم، بس هم كانوا قدموا الحلو. مش انا كل ما اشوف فيديو يطلعوا يغلطوا فيه انا بحزن. حزينه عليه اي حد بيغلط فيه. ايوه وانا كنت بعز الناس دي جدا، بقول له ان ناس طيبين وناس محترم، وهو كان بيقول اقفي معاهم يا ام ابراهيم، خليكي معاهم يا ام ابراهيم. انا ما كانت ناس تتصل عليا عايزين كذا عايزين كذا. في حد من العمال بيتصل بيكي؟ بيجوني بيسالوا عليا. اللي كانوا شغالين الناس اللي كانت شغاله بيتصلوا بيكي وبيكلموا. يجوني لغايه الشباك هنا وانا قاعده جايين نطمن عليكي حاجه، لو عايزه حاجه قولي لنا.
ما بتصلش على حد، ما حدش يقدر يقول لي ما يجيليش، بيقول في حد بيجي لي بيقول لي احنا محتاجين عاوزين يمشوا. عاوزين يمشوا او محتاجين آه. فلوس او لا كنت دي حاجه، دول عيالي بقى، معلش دول عيالي دول عيالك بس عيالي. على طول بيطمنوا على المعلم على طول. لغايه ناس كتير قوي جات لي، وناس حتى لو الناس شغاله لغايه ومديرين. دلوقتي، حتى ناس شغاله ايوه دلوقتي شغالين، بيتصلوا بيه شغالين ويطمنوا بنشاور عليهم. عشان ما يمشوهمش. ما ينفعش تقول لا عليهم ما ينفعش يا حبيبي، ما ينفعش. طب حابه تقولي ايه اخر حاجه؟ حابه اقول ان ربنا يهدي الحال، وعايزه اقول لهم بصوا للعشره، ومهما يكون المعلم انتوا كنتوا بتقولوا، وبعدين ايه هيجيني يبوس على دماغي؟ مين اللي غلطان عشان هو يبوس على دماغك ليه؟ رجعوا له حقه. هو ليه حق معاهم. ايوه اكيد ليه حق. انا يعني اللي خليه يصعب عليه كده، ايوه ليه حق، ليه حق ان انتوا كنتوا متفقين ان مفيش حاجه تخش المكان اللي حاجته. كان بيقول لي في الصفحه بتاعته اتهكرت ودخل عليها ناس تانية، ده كان حقيقه؟ الله اعلم يا ابني، انا ما اعرفش. ما تعرفيش؟ ما بقولش كلام لا مؤاخذه، معلش ما اعرفش. بس صفحه مين اللي اتهجرت؟ الصفحه بتاعته الرسميه اللي على الفيسبوك بتاعت المعلم؟ اللي الكل بيتواصل معاها في المكان. دي كان كله بيقول الصفحه اتهكرت. يعني ايه اتهكرت؟ يعني حد يعني سحبها خدها. مش عارف الايام اللي فاتت، مش الايام دي، الايام اللي يعني من 100 شهر كده 15 يوم كان مطلوب عماله وطالبين حاجات على الصفحه، ومره واحده اتمسح كل الكلام ده. ايوه كان حاطط طالبين عماله، مدير فروع ومديرين ستيور من على الصفحات ذات نفسها، الصفحه الرسميه بتاعته. لا ما فيش، كان كل حاجه شغاله لغايه قريب، لغايه ما حصل الدنيا اتقلبت. هو بقاله قد ايه ما دخلش مكان؟ ما فيش اسبوع يا ابني. ايه؟ بقاله قد ايه ما دخلش مكان؟ لا هو ساعه قبل ما يسافر السعوديه كده، قول يعني بتاع 20 يوم او 25 يوم، عشان هو كان قاعد في السعوديه بتاع 15 يوم. وهو نزل على الخبر اللي حصل، الحاجه اللي هم مش عاوزين ياخدوا من عنده منتجات. منتجات. لكن هو ده كان 5 ايام كان هنا يا ولاد. ايه ده؟ طب ما في كل حاجه تثبت. اسمه ايه العيد بتاع بتاع السعوديه؟ معلش انا تعليق يعني. هو كان هناك التصوير اهو انا ما بكذبش. ايوه صدق اهو كان هناك في السعوديه اهو. فين هو؟ استنى اهو في السعوديه. يعني المعلم مش مستني تطلع تقول لي طالع، ويعني فيديوهات بتنزل وكلام كده، عيب يعني، عيب. الكل بيقول لك بدأ من الصفر ورجع للصفر تاني. يا ابني ده صح. كان في العيد القومي في السعوديه اهو. بس العيد الوطني يا جماعه السعودي احنا عاملين خصم 20% لمده 3 ايام. ايوه خدت بال حضرتك؟ الكلام بقى اللي متداول عبر السوشيال ميديا وكل مكان، اللي المعلم بدأ من الصفر ورجع للصفر تاني. ده حقيقة. بس لما يكون من مليون يطلع لك 1 أو 2 ما تتحسبش. تمام. ما ممكن 1 ولا 2 دول مش منك، من عندك انت. هو رجع للصفر تاني زي ما الكل بيتكلم، اللي هو بدأ من الصفر ورجع للصفر تاني. لا الحمد لله. صفر ايه؟ يعني ما رجعش للصفر. لا الحمد مستور لله. الحمد لله. لا صفر ايه؟ شكرا ليكي، وشكرا اللي انت استضفتنا عند بس حضرتك. هو يعني مبلغ. طب انت عارفه المبلغ كام؟ اللي انا سمعته كام؟ طيب اللي سمعتيه 200 مليون. 200 مليون. ربنا يكون معاه طبعا، وشكرا لاستضافه حضرتك عندي. هو هيقوم بنفسه تاني، وان شاء الله هيبتديها صح زي ما هو قال. هيقوم بنفسه.